الصباحات، واش اخباركم؟ كي صبحتوا؟ الحمد لله. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفه درت. غندير واحد الدجاج، غيجي عندي شي ناس عزاز عليا غادي نشاركو معكم الدجاج في الفران بالطريقه ديالتي البنات. غادي نحتاجو هنايا شويه زيت العود، عندي انا 2 دجيجات صغيورين. غادي ندير زيت العود. العطريه غناخذ الخرقوم عرق، سكنجبير، البزار، قزبور مطحون، شويه الملحه، شويه التحميره. غناخذ شويه الحامض، نص حامضه مصيره. هنايا صلصه الصوجه، واحد معلقه المطارد، دانون مسوس 2 معالق تقريبا. غناخذوا هنا الهريسه، الربيع. انا هذا الربيع البنات راه فاش كنجيبو كنغسلو، كنديرو ينشف وكنقرضو وكنديرو في القرعه وكندير فيه الزيت اللي بغيتو. انا كندير غير الزيت العاديه ماشي الزيت العود، كنديرو كنخليه في الثلاجه، وقت ما بغيت منه كنهز منه. هانتوما راه كتشوفوا الزويته فيه. وغنحتاجو هنا شويه السمن، شويه الزعفران الحر، وهنا ثومه محكوكه 2 ضريسات وشويه الزعتر. وهنا غنحتاجو واحد المعلقه العسل باش غيجي المذاق ديالو ما حلو ما مالح، خلط بيناتهم بجوج. يلا نبداو على بركه الله. غناخذوا واحد الطبسيل بحال هكا وغنديروا فيه ديك العطريه كلها. نتوما على حساب الدجاج اللي عندكم. غنديروا السمن والزعفران. يمكن لكم البنات تزيدوا معلقه الزبده. انا غندير زيت العود. هانتوما الربيع والهريسه، الا عندكم السودانيه ديروها. غندير الثومه، الزعتر غنخليه حتى الاخر باش نحكو فوق منه. غندير شويه الصلصه، واحد المعلقه كبيره تقريبا. المطارد واحد المعلقه حتى هو. ودانون مسوس غندير 2 معالق. وغادي نعصر الحامضه، نص حامضه. كما كتعرفوا الدجاج ديالنا راه حنا غسلناه ونقيناه. واحد العطيه من طاحت لي هنا. وغادي نزيد ديك معلقه العسل اللي قلت لكم. وشويه زيت العود. كما قلت لكم يمكن لكم ديروا واحد المعلقه ولا 2 تاع الزبده، ذوبوهم خلطوهم كلهم مزيان. نستعمل يدي احسن. غناخذوا الدجاجات بحال هكا، فليلسات ماشي دجاجات، بحقها صغيورين. نعمرها من هكا بهاد الصلصه مزيان. راني فلحتهم كما كتشوفوا كلهم من فخيداتهم من كلشي، ها باش نعمرهم مزيان بديك لاصوص. نتوما الا ما كنتوش مزروبين بهم من الاحسن ديروا لهم هاد الصلصه وتبيتوهم ليله كامله. قد ما باتوا في هاد الصلصه بقاو فيها كيجيو لذاذ البنات. انا مزروبه غندير لهم بحال هكا، ندخل فيهم ديك لاصوص مزيان. صدقوني البنات كيجيو لذاذ. راني خديت واحد اللاطه فرشت فيها هاد القاعي تاع البنات، ما عنديش انايا داك القاعي تاع الزبده، درت هذا ديال اللي كنتقداو فيه حتى هو راه زوين. غندير وحده هكا وناخذ الدجيجه الاخرى حتى هي ندير لها كي درت الاولى. كيما كتشوفوا ندخلوا مزيان ديك الخلطه فيهم. فخيدات بحال هكا.
غنزيد عليهم ديك الصلصه اللي بقات. الا ما عندكمش هاد القاعده البنات ديروها، دهنوها لاطه وحشو عادي. انا خفتها تلصق داكشي علاش. غنزيد الزعتر البنات، غنحك عليها شويه الزعتر عليهم من فوق. الا عندكم ازير حتى هو ديروه، انا ما بقاليش. كيزيد واحد اللذه ما نقولش لكم. بحال هكا البنات. انا ناخذ نيت نفس الكاريط اللي فرشت، هو نيت اللي غنطي مليح هو زوين، وزعما جربته ماشي مره ماشي جوج، ماشي بحال داك الالومنيوم ما صحيش. غندير غير هذا، غنغطي عليه، غنخليه بعدا شويه، غنغطي عليه تيقربوا الناس يدخلوا. منيت ما تجا صغيور ديك الساعه كاع تقريبا راه يكون واجد. غادي ندخلوا الفران هكا، ما غنزيدوا لا الصوص لا والو. غادي ناخذ نشارك معكم الطريقه ديال التغميره، وغنرافقوا بصلاد رويه. غندير شويه تاع بطاطا، شويه خيزو، شويه داكشي مشرمل. داكشي ما غنشاركوش معكم ملي اصلا كنت مشاركه معكم في واحد الفيديو. غادي نوريكم ديك الساعه الشكل النهائي. دابا غنشارك معكم هاد التغميره. انا غنخليه المهم كيما وريتكم دابا، غنخليه تيقربوا الناس يدخلوا وغندخلوه الفران. هانتوما راني طيطو. هنا البنات غنحتاجو كاسرونه، غندير فيها القشيوشات. هانتوما راه غير شويه. غنحتاجو كاسرونه درت فيها شويه د الملحه، غنزيد فيها هاد قشور الحامض، وغنزيد هذوك القشيوشات، وغنزيد شويه د الخل، وغنزيد ليها شويه د الماء، وغنديرهم يتسلقوا شويه باش تحيد لينا ديك الزفوره ديالهم، ومن بعد نرجع معكم. غناخذوا الكوكوط، غنديروا فيها ديك البصيله البنات. درنا ديك البصيله، هنا غنديروا دوك القشيوشات. انا ما درتش الكانصه البنات، ما كياكلوهاش ولياتي. غندير داك اللب د الحامض والربيع، غندير داك الزيت، غنحك واحد ريس الثومه، غندير ديك العطريه، غندير شويه السمن، وغادي نديرها تشحر. غنديرها هنا تشحر البنات، تتشحر مزيان. غنمرق عليها، غنزيدها واحد كاس لاروب تاع الماء ولا نص كويس، وغنسد عليها حتى طيب ونرجع معكم. ها هو البنات الدجاج ديالنا من بعد ما وجد. ها نتوما باش تعرفوه طبعا البنات، دخلوا فيه شي موس ولا فورشيط اللي كان عندكم ولا قتيب. الا كان كيخوي الماء راه مازال ما طاب. ها نتوما انا راه خليته حتى تجمر مزيان. ها نتوما وشرب كاع ديك لاصوص اللي طلق. المهم تيقربوا يجوا الناس، وفاش نحط سميتو نشارك معكم الشكل النهائي ديالو. ها هو الشكل النهائي ديال الدجاج ديالنا البنات مع الخضيره كي كيجي. ديالنا البنات هادشي اللي قسم الله، ودرت لهم هنا داك زعزع. هانتوما شاركتو معكم اصلا، ديجا مشاركه معكم، ما كاين بلاش نشاركو معكم. اللي بغى يدخل يرجع للقناه ديالي ويدخل راه يلقاه. المهم هادشي اللي قسم الله. الا عجبكم البنات الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد ديال غزلان. يلا بصحه وراحه الى فيديو قادم. ما تنساوش ديروا صايم.